السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ وياكم علي رضا. خلينا نبدأ بماستر كرافت. لايك واشتراك وفعلوا جرس التنبيهات. يلا بينا نبدي. ندخل على ماستر كرافت. يلا خلينا ندخل هون. نمسح هاي. مثلا تريد تسوي عالم كوكب فوق كلها هذا الشكل كله الشكل. يلا كمل. استعجلوا هيك، استعجلوا مثلي عمود توصلون بسرعة. ترى هاي التعب إذا علي كيفكم. بسرعة سووها. بطيب ليش أنا واقع. يلا ها هي 100 على قد 100 كلها. جيب لك حجر ديرت جيب لنا ديرت الأخضر. بعد مرة حجر يصير أحلى. المهم خلينا نكسر بسرعة حكي. مو لا تكسر. ليش تكسر شباب؟ ليش مو هيك تسوي؟ أحسن لك إلا أنت ترتاح. أحسن لك ظل تبدي فوق. يلا كمل. لا كمل. حط. لا بعد هنا لحد هنا. هاي بعد حط هواي كلش على قد يشبه. بعد حط كثير جدا. حط هواي كثير جدا. بس هاي يمكن قالوا بس أعلمكم شلون يجيبون أول مرة حجر. خلي هاي تنكسر. يسوون كل أنا أريد أكبرها منها لحد هاي المسافة. عجبتني هذا الشكل وهذا الشكل وهذا الشكل. هذا شوفوا. بس مو هاي هسه ما خلصت هاي الجزيرة، لا بعدني يعني حكمل هنا. طولها حلو. لا بعد خلينا نطول. انتم مش قد ما تريدون تطولون بس طولون. بس لازم الأرض ما تنشاف. أرض لا تشوفون يعني هذا الأصفر الخضر ما يصير ينشاف. نكمل بسرعة. من هنا يمكن سطر. كم سطر بقى؟ 4. 5 سطور. هسه 3 سطور. سطرين بقى سطر. 1 2 3 4 5 6 7 7. 1 2 3 4 5 6 7 8 8. كذا نكمل. من ليش هنحط صندوق بهاي الجزيرة. بس حطوا أرجوكم مثل حطوا. أعرف شلون هذا الشكل شباب. بس تخلصوا شوفوها جد حلوة رهيبة جدا. كسرون هاي كسروها. ثم بعد ديرت الأخضر. ديرت من هنا. هذا ديرت. بعد لنا من هنا. هذا إذا كسرناه نرجع يصير مسبح.
خلينا بس نكمل. هذه إبناها. راح تكمل هاي وحدة وهاي بعد آخر وحدة هاي. ثم نجيب الجارت الأصفر، سوي هيك شوف في هذا الشكل. ليش شلون تحولت أخضر؟ انت بالأرض تتحول، انت بالأرض الأخضر تتحول هذا اللون الجوزي، بالطيران تتحول أخضر، في الجو تتحول الجوزي. المهم على السريع. هيجي انتو مش كل ما تريدون تجيبوها كوروها، بس انا ما شغل. بس المهم الصندوق لازم تحطون مثل اشياء تحتاجوها. راح نسوي هناك بعد بس واحد اثنين قدامه، ناخذ واحد ناخذها كبيرة قدامه هذا الشيء. كملنا شباب. كملت منهم مهمين. هاي جيبنا هاي نحطها بالنص هذا الشكل. جيبولكم صندوق. انا عليكم مو تحطون دايموند وهذين الشغلات، لا. نجيبلكم لحم ونجيبلكم هذول، نجيبلكم ثلج، هذا الثلج، ونجيبلكم بعد الكرشي هذا. جيب الجدار هذا السرير. تجيبون الصندوق تحطوه هنا، تجيبون سرير تفتحون الصندوق تحطون 6، تحطون هذا واحد وهاي 2 هنا كل واحد لحم هذا كله. ثم نشمل هذا كله بالأرض. ما ريدك وخر تجيبوا لافا، بس لافا جيبوا لكم لافا جيبوا حطوها هنا. الأشياء ما ريدكم شمركم. هاي شباب، مثلا انت قاعد تطير لقيت شباب ولك شباب، شوف شباب كم قبل. نريد دروع. يجيبولكم دروع همين حطوها بالصندوق. يجيبولكم لازم أغراض حديدية بالدستونية حطوها هنا بس ستيف الريدة. اطلعي برا، اطلعي اطلعي يا بيتي من جزيرتي. هذه هسه تنزل جو صح، يشوف لك على شكل خيمة. بس هاي من هنا قاعد يشوف لك. انت اول ما تموت هم ترجع جزيرتك. والحيوانات شباب والله لو اني تروحون على القلوب فتعالوا عليها. القلوب طلعون هيك أول مرة تدخلون على
نفس ما تدوسون على أول وحدة هاي شايفيها، هذا القلم تدخلون على هذا اليمنى اليسرى. يا شباب بس 5 دقائق وانتهي. رجعت لكم يا شباب وبنات، دسناها هسه احنا صرتم القلوب. باي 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 باي. هسه مثلا سووا روحكم انتم كلش ما تعرفون، رسمتم جزيرة، روحكم كلش ما تعرفون رسمتم بجزيرة. سووا روحكم هيك تبجون انتم على اساس بالارض تبجون، شلتوا روحكم لقيتوا روحكم بجزيرة نايمين، انتم كنتوا نايمين على اساس بالارض، شلتوا روحكم يمتم لقيتوا نفسكم على جزيرة، لقيتوا صندوق وسرير. نعلمكم اشياء. جبنا واحد ثلج، جبنا لافا شفر، وكان جيد جدا. قلنا بعد 1 4 هاي نجي نحط هنا لافا نجيبها. هاي انكسر انتي، هاي زحلقت. حط اللافا هنا، كسر، جاكم مي بدال اللافا. وهذا تجيبون اللافا، جيبولكم بيكاكس، هذا بيكاكس جيبوه، اخذوا هذا الحجر، ثم جيبوا لافا. لا شباب، راحت اللافا، ما يصير الا بالدايموند يعطوني اياه. شباب شوفوا حظي قد غبي انا غبي. حط الغراض بالصندوق. شوف خل اعلمكم بس لا وش ما لبسنا علمه توقعون شباب. وي هذا الغراضي ترجعون نفس ما كنتم وهنا، ليش يعطون وين الراك؟ المهم اذا كبرت يعطون. يجيبون دروعكم ولحمكم واشياءكم، يجيبون بكاكس وسيف واكس وشفر، يجيبون آلة الحرث. ايش وقت يرسمون سكلتونات؟ بس دروع انا باسرع وقت. جبنا هذا وهذا، ثم جبنا هذا الشي، جبنا نحطه كسرة طلع عندنا ماء. جبنا آلة الحرث، تش كم وحدة تريدون؟ أنا ردت الحين من هنا لهنا. لا تجيبوها منا مرات تحرثوها توقع بالأرض، ما تعطوكم الباقيات خسروها، فلا تحطوها هيك قبل ويا الراق. هسه نجيب لنا أكل هذا شوربة، ما يصير ينحط. ليش؟ هذا ما يصير. اكو بماينكرافت اصلية والله ما يصير، ما ادري شلون يجيبوها هذول اشياء. طلعت لي وحدة لسه، تطلع لي. اذا وقعت هنا انتم خسرتوها بعد ما تطلع لكم وحدة. طلعت وحدة، ما شفت وحدة.
شباب مثل ما قلت لكم حطوا مثلي تحتاج ليش حطوا أرجوكم، لا تخيبوا أملي، لا تخيبوا أملي إذا ما حطيتوه هنا حتخسرون كل أغراضكم وأشياءكم لازم هيك. حطوا، أنا نسيت أحط بلوكات الديرت، حطوا كلش هواي بلوكات ديرت، 10 ستاكات بلوكات ديرت، وبلوكات الديرت الأخضر ستاكين. وبس أريد اللايك واشتراك وفعلوا جرس التنبيهات، فجروا هذا الفيديو لايكات، فجروه انتم كش ما حطيتوا شنو ما عجبكم، يلا فجروا هذا الفيديو لايكات واشتراكات وفعلوا جرس التنبيهات. ننتظر الليل يجي عمود النوم نودع النوم عليكم. يلا هسه مع السلامة، خلينا نروح، بس أريد منكم الله وياكم، مع السلامة.